تفضلها المرأة. وتختلف مشاهدينا أذواق النساء في اختيارهن للمشغولات الذهبية بين الذهب الهندي والبحريني والذهب الأبيض وغيره العديد من أنواعه البراقة. لكن شو سر حب النساء للذهب؟ نتعرف من خلال هذا التقرير. تعود علاقة المرأة بالحلي إلى آلاف السنين، وكانت الحضارة السومرية أول من استخدمت الذهب في صناعة الحلي والمجوهرات. ولم يكتفي الفراعنة باستخدام الذهب كزينة، إنما ذهبوا إلى أبعد من ذلك، مستخدمينه في صناعة الأواني والأثاث والتوابيت الذهبية والفضية. Allora, cosa ci dici sulla relazione tra donna e gioielli? بالنسبة لسؤالك عن علاقة المرأة بالمجوهرات، فهي علاقة تاريخية تعود لأيام المصريين القدماء. شاهدوا مثلا في قبر كليوباترا ستجدونها مرتدية مجوهرات. وقد تطورت التصاميم عبر العصور وتغيرت الأذواق، وأصبحت الموضة ودقة الصياغة والابتكار عامل جذب، وارتبطت المجوهرات بالوضع العالمي للسوق الاقتصادي. وأصبحت الحلي بالنسبة للمرأة حاجة في كل مراحل حياتها، وخصوصا في يوم زفافها، كونها دليل حب ووفاء. فمتعة ارتدائه هي متعة نفسية لها مفعول السحر، وتعبر عن شخصية صاحبتها وترمز إلى معان جميلة في حياتها. أكيد الدايموند والألماس أهم شيء بحياة المرأة، كتير بتحبه، بيعبر لها عن كتير شغلات. يعني أهم هدية بالعرس هي إنه يجيها ألماس، حتى في نساء بتتزوج عشان يجيها ألماس. وإذا كانت المرأة تميل إلى شراء الخواتم والأساور والقلائد، فقد دخل الرجل حلقة المنافسة باقتنائه أنواع نادرة ومرتفعة الثمن من المجوهرات المستخدمة في الخواتم والمسابح والساعات الماسية. كما تفضلتي بسؤالك وقلتي لي إيش دور المجوهرات برضو للمرأة، كزوج أتكلم وأقول إن المرأة برضو الباب اللي للقلب عندها أو فتح القلب لها، أكيد نقدم لها هدية من المجوهرات. هدية العطر ممكن إنها تروح وتنسي، لكن هدية المجوهرات تبقى دائمة. ولم تعد المجوهرات مجرد زينة للنساء يجدن فيها الجمال الأخاذ والفخامة واللمسة الرقيقة والمفاخرة بها أمام الصديقات، إنما تعدت ذلك لتكون الرفيق الآمن والاستثمار المستقر ضد تقلبات الزمن ومتغيرات السوق. فهي بالنسبة للكثيرات زينة وخزينة.